قد لا تخلو صفحة أو جروب على الفيسبوك أو حتى قناة من قنوات اليوتيوب من هذا السؤال: عندي نعجة عشر تقيل ومصابة بالرقاد المستمر والكسل والخمول وبتقرش على أسنانها. إذا كنت ممن يشتكي من هذه الأعراض في نعاجك، أو حتى لو كنت بتربي نعاج بغرض التناسل، لازم تشوف الفيديو ده، لأننا هنتكلم باختصار عن تسمم الحمل في الأغنام، البريجنانسي توكسيميا. بسم الله الرحمن الرحيم، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. أغلب مربي الأغنام بيشتكوا خصوصا في فصل الشتاء من بعض الأعراض اللي بتظهر على نعاجهم، وخصوصا في أشهر الحمل الأخيرة. وهذه الأعراض بتتمثل في الرقاد المستمر والكسل وعدم الرغبة في الأكل، وده بيرتبط إن النعجة بتكون عشار في الأشهر الأخيرة. كده إحنا بنتكلم عن أعراض مرض تسمم الحمل، البريجنانسي توكسيميا، واللي بيطلق عليه أيضا مرض نقص الجلوكوز في الدم، واللي بيعتبر أحد أمراض مشاكل التمثيل الغذائي، وهو مرض يصيب النعاج والعنزات العشار التي تحمل في الغالب توأم أو أكثر، وبيصيب خصوصا النعاج السمينة جدا أو النحيفة جدا، وغالبا بتحدث الإصابة في المراحل الأخيرة من الحمل. وبيتميز المرض بهبوط حاد في مستوى الجلوكوز في الدم مع ارتفاع نسبة الأسيتون في الدم، واللي بتظهر بشكل واضح في البول، وبترتفع نسبة الإصابة في الحيوانات المحبوسة عن الأخرى التي ترعى في المراعي. بس لازم تفرق بين هذا المرض وبين الأمراض اللي بيصاحبها أعراض عصبية زي السعار ونقص المغنيسيوم. طيب يا ترى إيه هي الأسباب اللي بتؤدي إلى هذا المرض عشان نتجنبها؟ أولا، ضعف في وظائف الكبد، وبالتالي ضعف في إنتاج الجلوكوز اللازم أثناء فترة الحمل. ثانيا، الإصابة ببعض أنواع الديدان مما يؤدي إلى استهلاك الجلوكوز في الجسم، عشان كده لازم تقاوم الديدان بإعطاء الديكتوماكس حتى أثناء الحمل. ثالثا، خلل في بعض الهرمونات نتيجة خلل في وظائف بعض الغدد زي الغدة الفوقكلوية والغدة الدرقية وكمان الغدة النخامية. كمان الطقس البارد مع قلة النشاط والحركة بيؤدي إلى إصابة النعاج بهذا المرض. وسوء التغذية خصوصا في الأشهر الأخيرة من الحمل، أو التغيير المتكرر في نظام التغذية والرعاية. وكمان الانتقال إلى مكان جديد مما يؤدي إلى فقد الحيوان لشهيته نتيجة الخوف. والمرض بيشبه إلى حد كبير مرض الكيتوزيس في الأبقار. طيب نيجي بعد كده بقى لأعراض هذا المرض. بتتراوح مدة المرض بين 6 إلى 8 أيام، وهو قابل للشفاء إذا تم العلاج في المراحل الأولى، ومعدل النفوق بتصل إلى حوالي 90% إذا لم يتم العلاج في أول الأيام. والأعراض غالبا بتكون عبارة عن كسل وخمول وإمالة الرأس إلى الجانب فلا يستطيع الحيوان النهوض، وبيرفع الحيوان الرأس إلى أعلى، وبعد كده بيمد الأذنين وبنلاحظ اتساع في حدقة العين. وكمان بيفقد الحيوان شهيته وبيتنحى جانبا بعيدا عن القطيع، والحيوان لا يميل للحركة، وإذا تحرك تلاحظ ترنح أثناء المشي. وكمان بنلاحظ أن الأغنام بتتجنب الإضاءة الشديدة مع وجود عمى ودموع في العين. ده كمان الإمساك والقرش على الأسنان من العلامات الواضحة جدا لهذا المرض، وأيضا الامتناع الكامل عن الأكل. وبعد حوالي يومين من بداية ظهور الأعراض بنلاحظ أو بيصاب الحيوان بنوبات عصبية من وقت إلى آخر، وكمان بنلاحظ ارتعاش في عضلات الرأس والشفتين وزيادة في إفراز اللعاب، ده بالإضافة إلى انتفاض في عضلات الأذن والعيون. وبنلاحظ صعوبة في البلع، وكمان رائحة الأسيتون اللي هتقدر تشمها بوضوح جدا في نفس الحيوان. وإذا حاول الحيوان المشي هتلاحظ التفاف أرجل الحيوان على بعضها أو الانثناء الجزئي لمفاصل الأرجل، ده بالإضافة إلى التنفس السريع والرقاد وعدم القدرة على الوقوف. وبعد 4 أيام تقريبا من بداية ظهور الأعراض بيأخذ الحيوان وضع الرقاد الكامل، وبيستمر في حالة ضعف وهبوط وعمى ولا يستجيب للمؤثرات التي حوله. وكمان بيصل الأمر إلى فقدان الوعي وصعوبة في التنفس، وبيموت الحيوان خلال تقريبا من 3 إلى 7 أيام. طيب إيه اللي ممكن نلاحظه أثناء عملية التشريح؟ هنلاحظ تضخم في الكبد واصفراره، واحتقان في الرئة نتيجة الرقاد لفترات طويلة، وكمان ترسبات دهنية في القلب والكلاوي، ده بالإضافة إلى تضخم الغدة الفوق كلوية. طيب نيجي للنقطة المهمة وهي العلاج. العلاج بيتم في الحالات البسيطة بحقن جلوكوز 25%، والحقن بيكون في الوريد ببطء مرتين في اليوم لمدة 3 إلى 5 أيام، ده بالإضافة إلى تجريع العسل الأسود أو الجليسرول بمعدل 100 إلى 200 مللتر بالفم، مع حقن أي كالسيوم زي الكالديماج أو الكالبورماج أو كوفا كالسيوم بمعدل 100 مللتر بالوريد ببطء، مع ضرورة إعطاء فيتامين B12 زي النيوروتين البشري أو الديبوفيت، وكمان التجريع بمادة البروبيلين جيليكول. ودايما في فيديوهاتنا بنتكلم إن الوقاية خير وأسهل من العلاج، فلازم تتجنب السمنة المفرطة للنعاج أثناء الحمل، مع ضرورة الاهتمام بتغذية النعاج خلال الأسابيع الأخيرة من الحمل، وكمان عدم تغيير العلائق للحيوان اللي اعتاد عليها، مع ضبط مواعيد التغذية وأيضا الكميات المناسبة للمراحل العمرية للحمل.
مع ضرورة توفير الماء باستمرار أمام النعاج مع إضافة الملاس إليه، وتشجيع النعاج على التريض وتجنب الإجهاد. وفي الحالات الشديدة أو المتأخرة قد يلجأ الطبيب إلى إجراء الولادة القيصرية أو حتى الإجهاض، وده من أجل إنقاذ الأم. بكده فيديو النهاردة انتهى. لو أول مرة بتشوف فيديو على قناتنا يبقى لازم تشترك في القناة عشان إن شاء الله تشوف الفيديوهات الجاية، وتعمل مشاركة ولايك للفيديو عشان إن شاء الله يوصل لغيرك، وده بيدعمنا ويشجعنا إن احنا نكمل الفيديوهات. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.